طلاق هنا قبل ما طلاق ان شاء الله سا وما لك يا جنا قريب زان سي ابي زوج زنا باب لا فريق وانا هاك مشيت جنا كلا كان جنا استيطيب قربان اورو اورو حبينا هاك مشيت ما عندك مشاكل يا قربان او جنا هذاك اسيا استاذ بيتو ان شاء الله قربان بيقول اورو سيزيد 2000 عبدي استاذ او جنا قريب جنا هذاك استاذ سيطيب ان شاء الله هذا مصاب بالمس الجني خطب المراه صار شيء او جنا قريب جنا كاين ناقر الزواج جنا كي بقصو بتزاوا او شو بتزاوا زدو ما عطوري ذاك ان شاء الله هسه ان شاء الله يتي خوش شويستان او جنا بزانا هزاران کس خوی دکوژی بيشكان زور بريزن شيخ السيد ما ذاكاش زور بريزن بس لو ينازل زنا فعسر ناتي او شيء طب النبويه ايش انت مشاكل استاذ هذا طريق مشاكل انت سالك بس بيقول وننزل من القران ما وشفاء قران يبغى جند استيس قرانها وننزل من القران ما وشفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خبزانا استاغوراني او بزانا بقوراني تشيلده عيشاني بزان شنو قرينيا الليلة خارج درين قراني شفاء بابا كان يقراني ارامي لنا موسيقى قران شفاء درنا تمشاكه نرجس زينا رجوانه شنو قرينيا بزان قران وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا تمشاكه يخش يستعمل دار يدكنوا ما ندرس ذلك سيكا خوش يستان قرآن زاد سيرك قرآن دليلك تمشاكري يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين سيكا نوطب النبوية سب خازم مقاعدة أو قزناوي شو اسمه هذا القشاب حسن مزام القرآن سيدي قرآن دي يستوي قدر نسي أو قرآن شاخلاتي أسمانا كتشكرينك خوتان دا بوشن خود مكتا خوتان مكرة تكسي خوتان مكرة خصوصي وانت تمشى في اللي ترشي مكان خوتان دا بوشن إسلام آخر رسالة إسلامية كان زور بريزن سلفية كان زور بريزن درويش الشيخ كان زور بريزن دل اخويا بن سير هموتان حكومته شي كل درس كان حكم مشاريع اخويا بنا الله يكون استاذ سيركا ان شاء الله من دوله بنجي صلاح الدين ايوبي حكم مشاريع اخويا بنو اسلام هون دبل من عليه في البلاد ما كان مساله اخويا بن سير استاذ ساده توقع زياده باس يزناكم سك حزبيني ما سياسي ما بزاق ايش ما تشدري بس حزباتي بكي لو ابرتي بقى دو باري بقري فشل دايني اوف ما اليوم تمشاكني عيشاني كاك لو تصانبو هذه ولا دكتوره برزكاني امريكا اوروبا دم موسيقى ينقص صادبي او صانا كنجي اصلي هي تمشي قراني كان بزان بتزل اي مرادوسي است القران يستيني القران كل اسمانه تقصي اخويا وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا تتزتنبوا شيء برامر القران خوي راقي او كتاب اخويا خوش بزانا زلامي برداتو استا تشانا بتو غنزا خوتان دا باش قربان تامو قربان دا بحزاب ان شاء الله كسوش كساندا ان شاء الله بحزاب كل باغان قربان تمشاكي قران هستن با قلبي يركي تجلك هسه قربان هسه خمدني ابي هناك المدرسه بس اللي خدها قران بيجي هسه برنديك تمشاكي تخش تخش ليش من تمشاكي برنديك بسورين باب الامر كان بتاع قران تقول بسورين بيقول بس داكو الشيخ لاكو بس بيقول يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين برودري بإذن إخواني ناوي شو اسمك؟ حسن بريدا حسن ولا بإذن إخواني برودري أيزن داود كوا تابوا بإذن إخواني لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أي زمرودني حسن جانا استوى حسن بريدل ولا استوى لك من دان الشهر ناوتشيا شو اسمك؟ حسن القرآن شان سنة وما يتجزك ها حسن لا إله إلا الله محمد رسول الله سيد كان استا قرآن دخيل مع سنتين بتجزك إلا الشماوة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا حسن يشتغل سنة بوا زناش كز دلشتيها حسن عيتو سنة خد زناكا أزيد قاربة سنة بوا ها ما تدري شكلك يا بس ما تي ملاجني خوشترا ما تي داكم خوشترا ما تي ويش خوشترا تشكا داك خيزان وبراز وبريزن أو عسنها زناكا لا قلبي سنة بوا عسن حسن جانتوني ها عسن يسامو زان سابت سنة بوا بس بيجي متقرب بروسياني لمنا دوم ندا تمشاكني عسنا قزنا قلبي ما بي بوي تزاني ام بس عالم دل ما مزكو زين قلبي ما بوي دزام كمان ما مشكله مانيا اقول له بيبيكن عسل زل قلبي ما سنه خذ استوى شو كان نقول علمي نازل ندوز بسو صار لك شيء با است عسنا وزان سابو باخوي عسنا سنه قلبي ما جنينه تاستا بزاو نبو هسه عسني طيب وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. القرآن زنا كلمة أنت دعها استحسن قرآن ازدخيرم لابني كيل دم البتاري زنا كده لكم استحسن بينا وزع سكرابة استابيزني خوالد درس وزدلو خوالد بن كذا كان جنا كان تياو كان طول بكن بهم ما مغرب برنامج خوي بخوي القرآن آخر رسالة هيس كسجنات عني خلق ساكت وإلا خوي يقول النبي بخوي هم تانم خوش دوي أمن ما تنازع من بحالة دي خوب نا والله بام كناز واسطة بهم دمردن بخوي عالم والله محمود واسطة خوي يقولوا قرآني بيروزو خوي يقول شفاء كاك عسل فرمو أول زنا قلبك هيس كسجنات عني صار السريكة إلا قرآني بيروز نبي استعلى سيد خيرم كاك عسل بزانا استعلى سيد خيم زارش وفحصك أبوي درسي قرآن سبب خين بردتو قرآن خين برنبوا وشيمت كوات الطبيعي بيتو ثابتو هسه عسل بها الجني أخوي عسل إذا نرقي عليه القرآن يقع هذا بها الجن إذا ما يقع طابت الجن راحت قرآن أقل السيد بخين أو فحص إنسانية هل يجزل قلبي بي يعني صحيح كلابي يعني تسازار بي قرآن سخي تقدر سي أقل عيبي نبي لسالي بخيري هرج خوي هذا قرآن أوزان استبوي فيربن أوزان استشنو يانغو نازان لم نو بيتا مقاتل لبي ذكر استعصن بإذن خوي زنكا بجيم دكاس ولا من درسه بإذن خوي برو ناوجي عسلي ولا عسل عسل نقول زن سوا عسل زنكا لا تشد نرجستا رويا ناوجي عسل شلونك حبيبي ولا عسل ولا لا تمشي اقول زن سوا عسل سوا برو بس تكنتوا عندي تسابو كنت شيخ ملا حسن سانا بزنكا نا قلبتي تمشي عقل صبر دكتور بإذن إخوائي أي زنا قال قلبي ولا خبتها وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا عنتكيها اشتغلت عندك أو قرآن شاخلاتي أسمانا قرآن أبو همود جيهان وقربان مخوايا ببوجوري قرآن لجول السيد أخينا استيقظ بينه سا قرآن اللي بسبب خيرم لابني في بدم لبيزنا كيدا كم زنا كزنا كخوي لقلبي أرادي نها قريب بزار جينا لبادي دوماتي عتولنا جنا كيف كا ترى براس بردبتوها داشي بدراتي دوماتي لك يا تقول خوبتي كاكا زين أوها خوال القرآن ده فرمي إن الشيطان للإنسان عدو مبين الشيطان دجمنة أشكالها متان أرجعت لخوبي نظري مكان تم شايف اللي مسكسي مكان عرفتك خوتا رود مكانه بو خداي نازع ده بنبجي خوافي غمري كين سكان مردن حقه قيامتش حقه بهش حقه دستا مازن خوش تام ده بخواي أما لو كسي لو برو بيرسو بخواي عزم الآفرتنا وياك آفرت بس سياتش بخواي هم يدرو درسيا بارج بخواي خم نفروشيا ملاني زر خوان فروشيا شيخ كان زر خوان فروشيا خلص زر خوان فروشيا توا خدا ما فروشنا سياسة وباري لكارا كان تنسر كوتنابن إسلامي كانوا شيخ ودرش كانش علماني كانش هم يمشي أوتساير خوش تام ده فقرباني هم كامل السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قربان ولا سكاك عسين دخين أجد جنك لا شمال زهر ده بريتازا بيتانغو وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. اخرج يا عدو الله. الله أكبر. كاك حسن شابو انهض حسن حبيبي أنا حسن الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد ولا حسن جاب حسن كل يزاني عربي حسن كوشريستان أو كاك حسن استا تاكيدا كينوا هم شو تاكينو باشين بلقيا حسن جان راوستا اقعوقف حسن سيتن قربان لسان هي هاي نوزي خمان يسا سكاك عسى دخين اقع حسن زل شمابي او زني زواجي كده فكري كما شيء لك زناتا لك زين زلبي زنكاي ناقل زنا تشكز قلبي عشق بوا استا لسري دخين القران زالش لبيساي هموتان اقر زنكا بيدنگ با خوشکم بعد قربان باخل كتبغا سوي دمرن باولو 1000 سال بو برنامج بشكاني أوروبا وأمريكا كردستان على أساس سيستمي برنامج برون خاصة كان قرآن دارين شو دكتور كانش بيا الشيخ كان السيد كانش كشان قاطع من ذاك هذا الدكتور استبى خوي رجعنا تلفون لو كان خوش كبران دينين لخرابي دبت باش كم هردو دعاء ملان كليا هاد قصي باش ملان كليا شو طبي نبي أمناتي ما خدمتكم ناتي ما لازم دكتور عم يعزل الشيخ والسيد وملا سلفي إسلامي عم بارتوية شيء هميان لا من أو تساوي من هميان خوش بيه بخواي إشي من حق من العزبات السياسية إشي من خدمته بإسلام رباعتي سيد كان خوش إسلام تمشى استا قرآن دخيل مالك عسان زل شمالي بدأ تودي سالي أجد زل شمالي وزارة زور جولة جماعة بخواي متينا عن طب تيدا طب أنا خوش تيدا عقل تمشى هسه إذا الجن بداخلها موجود هسه يتحرك حسن الجن بداخله ولكن أحد ما يقدر يتحمل الجن. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. حسن شو وضعيتك؟ الله أكبر
الصلاة الله أكبر نزعت ما هنا أو قرآن أعطيني بوسة عسل عسل طيب يلا عسل خلينا نجي نصب العالم خوش هيستان أو بيا برزان قربان قصيدة أو دو جنزي لكاب الصورة وأكو جنزي كيجوان السلام عليكم كويت يجي جو جنزي كيجوان مع مسايا كيجوان يقدر قصيدة كان كاناك نسكول أو انترنت فيسبوك كويت يجي شي ما مستا أو جنزة بتاعي قدي كويت يجي شو جنزي كيجوان كهاد وسعيكو بساك القرآن هز بس لك القرآن هز بس لك جنزي كيجوان والله ما مستا أو جورترين نمونهو كمن بتاعي خون بينيم معجزة القرآن درخص أو رضاك كبتاعي خون بيني من بيشتر بس درجة فيسبوك وفيديو يوتيوب وأنا دم بيني حسب كل بخوم نديزي كوبي استاش بتاعي خون بينيم بداية يكم زار كقرآن لسر دخوين لوش خوي دسو وهواري ذكر بدن قش برز بس استا الحملة باجو القرآن لسر خوين ديارك الحملة يتساقبوا وزور بسعير واسطة وهيت كشيء إنما هذا ما مساي عفوا بيادم شيء ما مساق صدبر هاي وكو جنزي كي جوان زور ما مساي برزي كاشتي نازان يعني دكتور برزة كانت انتناز تلاش إنساني وكو جنزي كي بعقيقة كبتساي خودي هسكر كشتي ناديار ولا شيء وجنزي وكو جنزي كي جوان كبتساي خودي هسكر ولا شيء كشتي ناديار وكو زنا ولا شيء وما من هستن بعد زيادة شيء زور كله كات إيره وإستشكا الحملة كتساقبوا هو دليل لسر أويكا زين دتشت وناو لشيء إنسانو شكرا الحمد لله تساقوا مش دم يقيتك كذا فتها لو شاء الله عزوز بس عفوا انت ابو استاذ اي يعني ابو انت جزاك الله ما مصطفى اسمع استاذ تفضل استاذ هذا صار له شهر نعم تزوج انت ابوه اي يعني خذ باوشي تبالي يعني ورا 7 أيام رأسا وقع هو وأخته سبحان الله دريت الجنين هنا باش عبر وشي هم بربونوا لماري سبحان الله وباركي ترى ساكا وقعوا سبحان الله فمن يسمع آذان هل كانت تجيب لها تبانجي بردبنو سبحان الله شو مين يعني حل عن بلين بكردي لساعات يازده دوني وحتى يتشوي او بروح غير خونيه خلاص سبحان الله كل جزاي اذا زوج باستا انا كم استاذ كل خد ابيني امن هل عاد يبيني وتيله سلخين برنبو امن وتعجم بما يكو برنبو ما شاء الله طبعا اللي مبارك ما تسكم سبحان الله مبروك لكم خلينا نروح برا استاذ نجي لرب العالمين خوش شيستان او قراني بيروز ساهم تمازكم لبينا كان ما مساد دوسيا متانا دوسي فراتي باري بو كدوسينغونا بي كفكريكي ماركسي استافرات زرقي منا هم ما يبغون دكتور كان وزير استاذ جايات من دكتور ركوت ام جايات ناكم شيء زوجا مني برتا داد جاي قدني عذابي خوا بعد اسكت جايات من جايات ناكم دكتور زياني جوابه دكتور كان في اي باشن ولا جيب دايلوج انكم فرات بيبالي استاذ قراني وتفسير كان في صرزن يجدك دكتور فرات بيلا دكتور ركدو سلفيا كانوا اسلامي كان هم اوتسايم هم تان خوجه خوا برا خدمت كاين اكرستاني بكينا بهشتكي سرزوي نيكينا قراو لقيك بيك بين قلوا كذا عيبة كي بكوجي بخوا بهم كبرى بجين كاتجي كم ما دمرين بقربان تمرين قربان بعد سنة ديك سوزي لخوا بس كاتجي كما بس لا ما شكين فرمو قربان ناوتشي عشان اسمع حسن استاذ باشي مبارك بس صوت عيبك حسن جانزور شاشي صوت بركة دبناش تنقل بلا زيادة ناقرين أو سوزي شي بو فايدة بين باكار ناقرين حسن جاني الله باس سوزي بين بو فايدة كباب أما بيكو جماعي قربان سوزي بو فايدة بين أو راسين خوش الإسلام سوزي بو فايدة بين كاكا عسل فايدة ولا شي فايدة بين أمكم السبب ولا جو جنزة وانا ويسكو فايدة ولا شي فايدة أو سوزي شلو فايدة بين كاكا عسل لا حضروا جنين أبو هاي بسات بس سوزي شلو فايدة بين يلا الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى سبح قدوس رب الملائكة والروح سجد وجهي الذي خلقه وشق السمع وبصره بحوله وقدره فتبارك الله أحسن الخالقين الله أكبر كاك على السندة ما تشمام لي طاف خوش يستاهل أوش مع السلامة ربي مبارك فيك شيخ مبارك كامل خوش يستاهل حتى معجزش كي قرآني بيروز بخواي قورتان دسبيرين والسلام عليكم ورحمة الله حسن جان باي باي شكرا حسن يا سيدي وصل شاو حسن باي باي شكرا حسن باي يمكن أو معجزة قرآن حسن جان باي باي شاو حسن